وطن، منحازون للحقيقة. بالبطاقات الحمراء وصافرات الإنذار اعترض آلاف المواطنين اليوم على قانون الضمان الاجتماعي الذي من المفترض أن يدخل حيز التنفيذ بداية نوفمبر المقبل. اعتصام حاشد نظم وسط مدينة رام الله شارك فيه موظفون وعمال من مختلف المنشآت التجارية والمؤسسات في القطاع الخاص والأهلي من شتى محافظات الوطن. ولادنا بالحق ولادهم والقانون ليش. المعتصمون رددوا هتافات ورفعوا شعارات يطالب بعضها بإسقاط قانون الضمان الاجتماعي ويطالب البعض الآخر بتعديله. وعبر وطن أيضا كان لكل من المعتصمين مشكلته مع الضمان ولكل منهم مطلبه. احنا بنطالب انه يتأجل موضوع الضمان الاجتماعي لتعديل بعض البنود الجاحفة في حق الموظفين والعمال، وبنطالب انه يكون موضوع الضمان الاجتماعي اختياري مش إلزامي، لانه في بعض الشباب او بعض العمال ما بيناسبهم من ناحية مادية. احنا هون جايين عشان بدنا كم من بند في الضمان الاجتماعي يتعدلوا بناء على مطالب الشعب عشان يكون ضمان اجتماعي منصف. ما راح نسكت ولا راح نكن انه ننسرق حقوقنا وحقوق الموظفين وحقوق الشعب. احنا مش دولة ذات سيادة كاملة، يعني ما في ضامن للضمان. تاني شيء في كتير ثغرات في الضمان لازم تنحل. احنا هون شعب دائما في عنا أسرى وجرحى وشهداء، كيف هذا القانون ما بيشملهم؟ بدنا عملية الانسحاب من الصندوق يكون حرية لكل الأعضاء أنهم ينسحبوا، يكون حسب إرادتهم، مش إنه يضل يستنى لعمر 60 عبال ما يستلم أمواله. فالضمان اللي بعد 20 سنة خدمة بدوش يعيشني عيشة كريمة ومرضية، فغير مقبول بالنسبة إلي. وفي وقت اقتصرت فيه إشكالية البعض مع قانون الضمان على القانون بحد ذاته، فقد ذهبت بعض النقابات إلى ما هو أبعد من ذلك، مطالبة بتطبيق قانون العمل إلى جانب قانون الضمان الاجتماعي. لا يمكن تطبيق قانون ضمان اجتماعي بدون ضمان تطبيق قانون العمل. يجب أن يفهم كل الناس قانون الضمان الاجتماعي هو قانون مكمل لقانون العمل. ندعو لبناء خطة وطنية لتطبيق قانون العمل بموازاة تطبيق قانون الضمان الاجتماعي، مع الاستماع للناس حول ملاحظاتهم فيما يتعلق بالأنظمة واللوائح المتصلة بقانون الضمان الاجتماعي التي لم يطلع عليها أحد حتى الآن. وردد المشاركون في الاعتصام شعارات تطالب بإقالة وزير العمل مأمون أبو شهلة على خلفية تصريحاته الأخيرة حول قانون الضمان الاجتماعي، والتي قال فيها: بدل ما تصرف راتبك على المدام والأولاد إحنا بنحوش لك إياهم، معتبرين ذلك استخفافاً بحقوق المواطنين وقضاياهم الأساسية. بالكرت الأحمر وصافرات الإنذار أعلن المواطنون رفضهم لقانون الضمان الاجتماعي بصيغته الحالية، مطالبين بإعادته إلى طاولة النقاش كي يخرج بصورة مختلفة تراعي مصلحة الموظف وتحمي حقوقه بالدرجة الأولى. من مدينة رام الله، وفاء عاروري، تلفزيون وطن. وطن، منحازون للحقيقة.